السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما شفتوا اليوم جبت لكم واحد الفيديو اللي خطير بزاف، اللي غادي يساعد الناس اللي مساكن اللي ما عندهمش المناعه وديما تيكونوا مرضين وكثرين. حنا في واحد الوقيته ديال واحد الشهر اللي بارد بزاف، يعني ضروري خصنا نحضيو راسنا، والدواء راه ما عنده باش ينفعنا. يعني ضروري خصنا من وصفات طبيعيه اللي جيت نشاركها معكم. هاد الوصفه راه غزاله بزاف. المكونات ديال الوصفه ديالنا غادي نحتاجو كما تشوفوا معايا. عندي هنا القرنفل كما تشوفوا اللي هو هذا، عندي الحبه السوداء، وعندي هنا الكرموس او التين، وعندي هنا واحد الراس ديال الثومه، وعندي السكنجبير. كما شفتوا هادو هما المكونات ديالنا اللي كلهم طبيعيين وكلهم فيهم تيساعدونا في نزلات البرد، تيساعدونا باش نبروتيجيو الجسم ديالنا من اي فيروسات يقدروا يدخلوا ليه. والمكونات كما شفتوا معايا راهم طبيعيين 100%، بلا ما نحتاج نشرحهم لكم ولا نقول لكم الفوائد ليهم، راهم غزالين بزاف. صافي دابا غادي ندوزو باش غادي نصاوبوا السكنجبير ديالنا. صافي هنا غادي نقشر السكنجبير ديالي. انا خديت هذا اللي طبيعي، اللي ما لقاش هذا ماشي مشكل، واخا يستعمل اللي غبره، غير هو من الاحسن يكون هذا حيت يكون طري وتيساعدنا بزاف، تيعطينا الفوائد اللي فيه كاملين. كما شفتوا غادي نحكو كما تتعرفوا السكنجبير راه غزال بزاف، راه دواء ديال البرد. شوفوا غير الهنود ديما في الليل تيشربوه مع الحليب. صافي غادي ناخذ تقريبا هكا معلقه. صافي دابا غادي ندوزو باش نطبقوا الوصفه ديالنا. الوصفه ديالنا غادي ناخذ اي قرعه عندكم. انا خديت هذه كان عندي فيها الشوكولات، شديتها وغسلتها يعني بالخطايه ديالها. صافي غادي نبداو، غادي نشدو، غادي نديرو تقريبا حفنه هكا ديال القرنفل، غادي نديرو حفنه ديال الحبه السوداء. انا الوصفه ديجا راني دايرها، دابا غير بغيت نشاركها معكم. غادي نشدو التين ديالنا او الكرموس، من الكميه اللي بغيتو ديروها. غادي نشدو الثومه ديالنا هكا، غادي نحاولوا نقشروها. هاد الوصفه راها غزاله غزاله، قد ما جيت نشكرها لكم قد ما غاديش نقول لكم شحال تستاهل، احسن من اي دواء غادي يعطيه لكم الفرماسيان. كما شفتوا معايا انا تنتقبها وتلوحها، تصلح للصغار للكبار لاي واحد. كما تعرفوا حنايا هنايا عندنا الحال بارد، وانا تنبدا نخدم في الصباح بكري، وديما كنت تنطيح مريضه ديما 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 ديما، حتى وراتها لي واحد صاحبتي الله يجازيها بالخير، وغزاله بزاف يا البنات. والله غادي تساعدكم بزاف اكثرين في هذا الوقيته. كما تتعرفوا مع هاد الفيروسات، الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين. واللي عنده حتى الثومه الاحمر من الاحسن يديرها، انا ما عندي غير هذه اللي متوفره. ونتمنى منكم تبارطاجيو هذا الفيديو يوصل لاي واحد اللي مسكين ديما مريض ما عندوش المناعه. صافي غادي ندير 5 ديال الحبات،
غادي نشد السكنجبير اللي شفتوني حكيته معاكم، غادي نديرو حتى هو. واخر حاجه غادي نزيدوها هي زيت الزيتون. كما شفتوا معايا الوصفه ديالي اللي هي هذه. ما تصوروش هاد الوصفه شحال راها غزاله بزاف. صافي دابا غادي نغطيوها. تهرق لي شويه ديال الزيت هنايا، خصني نمسحو. كما شفتوا معايا الوصفه ديالي اللي هي هذه. غادي نحاول نخلط كلشي مزيان باش يداروا لي جموع المكونات كما تتشوفوا. كما شفتوا تهرق لي شويه ديال الزيت، خصني نمسحو. كما شفتوا معايا الوصفه ديالي هذا النهار اللي هي هذه بغيت نشاركها معكم. راه غساله بزاف لاي واحد تيعاني من دواء البرد، لاي واحد البرد قاتلو مسكين، اي واحد ديما عنده الحلقوم ديالو تيحرقو ولا ديما النيف ديالو تيسيل عليه بهاد الوصفه. راه خطيره بزاف. صافي دابا غادي ندوزو باش نقول لكم الطريقه ديالها. انا شنو تندير لها باش دغيا نستعملها؟ تناخذها وتنديرها تفور، تنشد واحد الكسكاس وواحد البرمه وتنديرها تفور باش ديك الزيت وديك المكونات يسخنوا ويطلقوا لي. ومن بعد تنبقى كل نهار ما تنفيق في الصباح تناخذ معلقه. اللي عنده الوقت وخلاها يمكن له يخبعها مده ديال سيمانه فشي بلاصه مظلمه، يعني هي تحت الناموسيه يا فشي بلاكار اللي ما يقيسهاش الضو، ويبدا يستعملها مره كل صباح. راه غزاله بزاف، وانا متاكده من اول استعمال ليها غادي تشوفوا النتيجه ديالها وغادي تشكروني عليها. ونتمنى كما فاتني ونفعتني تنفعكم حتى نتوما وتفيدكم حتى نتوما ان شاء الله. وما تنساونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، وتنحبكم بزاف بزاف. وشكرا لاي واحد تيخلي لي واخا غير تعليق صغير تنبغي نقول ليه شكرا لكم بزاف. ودمتم في رعايه الله، والى فيديو مقبل ان شاء الله.